أهلا وسهلا ومرحبا بالأعزاز عليا معايا أنا مريم من قناتكم بونيدي. اليوم إن شاء الله تلبية لطلب العديد والعديد منكم اللي قالوا لي مريم كيفاش تماكيي، مريم وشنو هما لي برودوي ميك اب تاعك وشنو هما لي فافوري ديالك. إبا اليوم راني جيتكم بهاد لا فيديو باش نجاوب على كامل الأسئلة تاعكم ونقول لكم وشنو هما لي برودوي ميك اب اللي نستعملهم وشنو هما لي فافوري ديالي من الأ للزد. نتمنى أنه هاد لا فيديو تعجبكم وما تبخلوش عليا بلي جام ديالكم والتعليقات تاعكم الشابة. اي سورتو تاني ما تنسوش تتبعوني على صفحتي على الانستغرام مريم لايف ستايل. ودركا بدون اطاله تبعوني. نبداو بسم الله يا البنات. دونك ايتاب باغ ايتاب. لا بروميير ايتاب تاع لو ماكياج ديالي اي بان تو سامبلومون هي لو تان. دونك لا باز تاعنا تاع لو ماكياج سا فا ايتر لو تان اي لي برودوي تاعي كو جوتيليز هما اللي راهم لهنا في هاد لو بوتي بلاطو. اول حاجه نستعملها بور لو تان ديالي يا البنات شاك ماتان سي تو دابور ان سيروم. راح نوريه لكم هدايا من عند كلارانس. هدايا لو سيروم il est anti-pore dilaté. Donc هدايا نستعملو surtout sur certaines zones اللي يكونوا فيها les pores dilatés. Du coup ça m'aide à les resserrer pour avoir une peau plus lisse. تبان vraiment la peau plus lisse, plus propre. المهم le résultat il est vraiment magnifique. هدايا من عند كلارانس. Donc هذا هو اللي نبدا به يا البنات avant de me maquiller. Après, il faut toujours utiliser une crème hydratante يا البنات. وانا la crème hydratante que j'utilise c'est toujours la même gamme هادية تاع Clarins. هادي c'est une crème hydratante et matifiante. Donc elle va hydrater la peau en même temps تخلصنا من هذاك اللمعان اللي يكون فوق الوجه surtout pendant l'été et tout. Donc ça nous aide un petit peu à avoir la peau qui نقولوا تبان propre ما تبانش هكذاك مزيته et tout. Donc même si j'ai pas la peau grasse mais je l'utilise quand même وحقيقة النتيجة تاعو vraiment هايلة يا البنات. Après ما نكون استعملت donc la base تاعي تاع le maquillage, je passe à appliquer donc le fond de teint liquide. Une petite précision يا البنات, أنا le fond de teint liquide وهذا هو الشيء اللي ننصحكم به انكم ما تutiliزيوهش tous les jours. أنا le fond de teint liquide je le laisse pour les occasions, pour les sorties et surtout ربما من داك هاي خرجت حبه من داك المهم رانا على بالنا pour couvrir certaines imperfections. Mais je vous conseille pas انكم تستعملوا le fond de teint tous les jours parce que ça va vraiment empêcher la peau de respirer ou ça va avoir des répercussions. يعني يعود ينوض لكم الحب, تعود لا peau تاعكم تبان تيرن, تبان مريضه, تبان. المهم il faut éviter هذا le genre de produit اللي يغموا المسامات تاع الجلد, وبالتالي هذا هو الشيء اللي ننصحكم به انكم تستعملوهم occasionnellement فقط. أنا donc quand j'utilise des fonds de teint liquides, j'utilise toujours des fonds de teint liquides mais vraiment très liquides. يعني la texture تاعهم تكون مايحة سائلة. علاش؟ pour ne pas avoir هذاك l'effet تاع un film ولا un masque sur la peau. D'autant plus que الحمد لله j'ai pas trop d'imperfections, donc ما عنديش يعني حاجة اني نخبي عيوب ولا. Du coup نستعمل toujours les fonds de teint très très liquides. Par contre évidemment اللي عندها ربما مشاكل تاع الحب ولا des cicatrices à cacher ولا effectivement ننصحها انها تستعمل des fonds de teint تكون la texture تاعهم plus crémeuse, plus onctueuse. mais اللي ما عندهاش مشكل ننصحها toujours les fonds de teint يكونوا شويه ليكيد. انايا واش عندي؟ عندي هادوما لي 4 اللي راني نستعمل فيهم حاليا. هدايا من عند لوريال. je vais pas vous donner les numéros تاع les produits parce que كل وحده اللون تاع البشره تاعها, donc ça va pas vous intéresser ان نعطي لكم الارقام تاع لي برودوي. نوري لكم برك لا غام ونقول لكم بلي حقيقه منتوجات راني راضيه عليها على كل حال. عندي هدايا تاع لوريال, عندي هدايا تاع جو مي مايبلين, هدايا فوالا. كاين هذا تاني تاع لوريال فيزيبل ليفت, فوالا هاوليك نورمالمون يبان دوكا, فوالا. وكاين هدايا تاع ايزابيل دوبون تاني راني نستعمل فيه, سافا با مال يعني surtout اللي ما عندهاش énormément d'imperfections à cacher, c'est un bon produit, voilà. وانا ننصحكم باش تخيروا اللون تاع لو فون دو تان تاعكم انكم toujours vous basez sur la couleur تاع الرقبه ماشي تاع الوجه. هذا خطا فادح يديروه بزاف البنات, لانه toujours تلقاو اون نيونس يعني ناقصه ولا زايده ما بين لا بو تاع الوجه ولا بو تاع الرقبه. donc il faut toujours choisir la couleur تاع لو فون دو تان تاعكم على حسب اللون تاع الرقبه باش كي ديروها على وجهكم راح يولي عندكم اون كولور يعني متجانسه ما بين الرقبه وما بين الوجه. داكور يا البنات, هذه نصيحه مهمه جدا جدا جدا. بعد ما نكمل يعني اني نحط لو فون دو تان ليكيد تاعي, je viens toujours le fixer et le matifier بان فون دو تان
poudre ou انا toujours je choisis les fonds de teint poudre compact يعني ما يكونوش des poudres libres ما باليش les poudres libres يقلقوني من داك نوسخ روحي بهم même quand je prends le pinceau ياخد لي بزاف le produit donc j'aime pas les poudres libres toujours je choisis des poudres compactes كيما راكم تشوفوا لهنايا هذايا اول منتوج هاوليك من عند مودا فوالا هاي ليك سي اون بودر كومباكت فوالا ما تاخدليش بزاف لو برودوي كي ناخدها بلو بانسو سا مو كونفيان المهم هادية دونك من عند مودا سي ان تري تري بون برودوي هذا تاني ننصحكم به عندي تاني هدايا تاع سيفورا الوغ جو دي باس الي اكسيلون هدايا فريمون ما ندمتش عليه وعندي هدايا تاع ايزابيل دوبون راح تقولوا لي وعلاش عندك ثلاثه اي بان عندي دو بلو كلير او بلو فونسي سا ديبون يا البنات كل خطره واش نستعمل بارفوا جو سوي ان بو بلو بال كو دابيتود يعني نكون مصفاره اكثر من العاده واحد يكون مريض ولا عيان ولا دونك اون فونكسيون دو تان اللي يكون عندي نختار لو فون دو تان بودر اللي نستعملو يا اما نستعمل واحد كلير ولا الا كنشط روحي شويه صفرا اكثر من العاده نستعمل لو بلو فونسي بور افوار ان ايفي بون فوالا دونك بور لو تان دوكا ندوزو لا دوزيام ايتاب. Pour la deuxième étape, tu as le maquillage d'Eli, et je dis bien le maquillage d'Eli parce que je dis pas que c'est la meilleure des façons de se maquiller, non, je suis pas une professionnelle, انا نعطيلكم برك الطريقه تاعي انا كيفاش نماكيي. Et ben je passe aux yeux, مور ما نكمل لو تان تاعي ندوز للماكياج تاع العينين. La première des choses اللي نستعملها هو c'est un anti cerne, انايا هدايا راني نستعمل فيه من عند هدى بيوتي, c'est un 2 en 1, il est très très bien. Donc voilà, je passe aux anti-cernes, عندكم le choix, كاين plusieurs راهم لهنايا, هذايا راه قريب يخلص لي, voilà. هذا il est bien parce que il est très facile à appliquer, donc عندو l'éponge ديالو directement تستعملوه, ça c'est pratique. وكاين تاني هادوما les anti-cernes en fonction de la couleur تاع les cernes, ما تشوفوهمش هكذا rose et jaune, ça donne un effet يعني على حسب la couleur تاع les cernes يتخلط مع la couleur تاع l'anti-cerne et ça va vraiment masquer au cas où يكونوا عندكم des cernes vraiment apparentes ou là juste pour كما قلنا العراس ولا les sorties ولا vraiment هاد le genre de produit انا j'utilise pas tous les jours بعد ما نكمل l'anti-cerne ديالي et ben je passe au fard à paupières. Pour les fards à paupières, هايلك donc la gamme ديالي انايا franchement على حسب ما راكم تشوفوا كيما راكم تشاهدوا عندي vraiment plus de couleurs كيما نقولوا ترابيه الوان ترابيه donc ça va vers le orange le marron le bronze هادو هما الالوان اللي vraiment je me permets de les mettre tous les jours c'est-à-dire même كي نروح للخدمه je peux me permettre اني ندير الوان مثل هادوما sans aucun problème donc يعني الوان كيما نقولوا discrète ماشي يعني الازرق le violet et tout bref ce sont de très jolies couleurs mais ماشي للخرجات تاع كل يوم هادوك on va les laisser pour العراس pour الخرجات pour العرضات etc. en tout cas انايا لكل يوم هامليك لي باليت تاعي تاع كل يوم ان شاء الله الا كان حبيتو راح نديرو ان شاء الله اون فيديو سبيسيال ماكياج تاع عراس ونوري لكم تاني لي برودوي تاعي سبيسيال تاع الاعراس en tout cas pour ce qui est des palettes تاع لي فار ا بوبيير يا البنات نوصي ونعاود ما تشروش دو غراند quantité وإلا كان surtout إلا كان كنتو ماشي لو جونغ اللي يدير يعني le fard à paupières tous les jours donc il faut éviter d'acheter énormément de produits parce qu'il faut savoir بلي يتبيريماو et il faut pas jouer avec ça surtout pas بالعينين يا البنات ما تستعملوش des produits périmés et donc il faut acheter بشويه حاجه بحاجه اعرفوا بلي une fois تفتحوا un produit c'est bon le compte à rebours يبدا تاع la péremption تاع هذاك le produit وراح نبعثكم دوكا un lien vers ma première vidéo في القناه تاعي اللي جوستومون كنت نتكلم فيها على لا بيرامبسيون دي برودوي كوزميتيك راح تفيدكم ان شاء الله سورتو اللي ما تعرفش كيفاش تقرا لي دات تاع لي برودوي كوزميتيك راح تنفعها هاد لا فيديو بزاف دونك كما راكم تشوفوا انا الالوان ابوبري اللي نستعملها راح نوريكم مثلا هاد لا باليت دونك هاوليك هاد لو جور دو كولور اللي يعجبني بزاف سمحوا لي راهي شغل خلوطه شويه مي بون فوالا دونك هامليك الوان كلها ترابيه دو برونز دو مارون دو توب دو بيج هادو هما الالوان اللي فريمون كيما قلت لكم جو مو بيرمي دو لي ميتر تو لي جور يعني سون بروبليم فوالا سي ابوبري لي ميم كولور كيما راكم تشوفوا لهنا فوالا ها هما هادوما سي مي باليت بريفيري يا البنات فريمون جو لي اوتيليز كيما نقولوا ما شريتهمش خساره ما شريتهمش باش نخبيهم شريتهم pour les utiliser وهامليك الالوان انا المفضله لدي surtout كيما قلت لكم pour tous les jours
سينو البنات اللي ما يستعملوش بزاف لو فاغ بوبيير ننصحكم يا اما تشرو اون غروند باليت وتحبسوا، يا اما تشريو دي بوتيت باليت، يعني ما تروحوش تشريو هذوما لي باليت اللي ربما الالوان تاعها يعني فيها عده الوان، ابخي راح تلقاو روحكم استعملتوا غير واحد والباقي كامل تبيريما قبل ما تستعملوه. دونك ننصحكم تستعملوا هذوما لي باليت صغار اللي يكونوا فيهم الوان مختلفه، مي اون توكا عدد قليل من الالوان هكذا. قبل ما يتبيريما لكم لو برودوي تاعكم تلقاو روحكم او موان استعملتوا نصو، فوالا. دونك ننصحكم بهذوما. لي فيلي يعني حقيقة ما يستعملوهمش تماما ولا يستعملوهم اوكازيونيلمون، اي بان تو سامبلومون ننصحكم تشريو هادوما لي فون دو تان او بلوتو لي فاغ بوبيير عفوا اللي تكون فيهم غير اون سول كولور، يعني اشري اللون اللي على بالك بلا حتستعمليه وعلى بالك باللي يعني ما راحش يتبيريما بلا ما تكوني جربتيه. فوالا. دونك هدايا بالنسبه لي فاغ ا بوبيير. اون فوا que j'ai terminé بلي فاغ ا بوبيير نكمل اي بان جوز دوكا الايلاينر. انا باغ كونطخ الايلاينر جامي ما نستغنى عليه، فرانشمون نقدر ما نماكيش ما ندير والو، مي لازم نطراسي لو تري دو لاينر ديالي هذاك واحد ما ينحيهولي. دوبي كو جيتي جون يعني من نهار بديت نماكيي من نهار لافاك سيتي لو ايلاينر، ما على باليش وعلاش جام بيان. دوكو انا الايلاينر واحد ما ينحيهولي، وانا هنايا راح ننصحكم ببعض المنتوجات تاع الايلاينر ونقول لكم شنو هما المفضلين لدي. الوغ تو سامبلومون يا بنات بور شوازير فوتر ايلاينر ننصحكم تو سامبلومون انكم تاخذوا هذوما لي ايلاينر اللي تكون عندهم يعني الريشه تاعهم شويه يابسه، هذا راح يساعدكم بزاف سورتو بور لي ديبيوتونت. شتو هذوك اللي يكون عندهم يعني الريشه تاعهم لهنايا يعني تلعب، هذاك راح فريمون يعييكم بزاف سورتو كما قلت لكم للمبتدئات. Donc il faut toujours opter pour des eyeliners اللي تكون عندهم الريشه تاعهم يابسه شويه. سينو فريمون الحاجه اللي تساعدكم انورميمون هما تو سامبلومون هادوما لي فوتر لاينر. هادوما يعني حتى المبتدئات يقدروا يتحكموا اكزاكتومون في لو تري تاعهم. كاين يا اما يكونوا دي فوتر هكذا كيما راكم تشوفوا لهنايا وين الريشه تاعهم فريمون رقيقه، هذا راح يساعدكم باش ديروا دي تري فان. ولا كاين تاني هادوما اللي تجي الريشه تاعهم خشينه بور افوار ان تري شويه خشين. فوالا ها هو جيسبر يبان لكم. انايا هدايا يلي تري بيان، خديتو لا مارك تاعو ايفر بيوتي. ها هو c'est la marque Ever Beauty, il est excellent vraiment هايل بزاف. وتاني عندي دونك هدايا تاع نو ماشي هدايا، واحد اخر تاع او وين راهو، مهم نورمالمون تاع ايزابيل دوبون، مي ابارامون ما جبتوش لهنا معايا، معليش سي با غراف. اون توكا راني وريت لكم برك هاوليك هذا هو. فوالا هذا هو تاع ايزابيل دوبون اللي قلت لكم عليه، il est bien aussi. ها هو هايليك الريشه ديالو هايل بور فيغ يعني دي تري فان، يعني il est vraiment génial. فوالا نوريكم برك اب. فوالا شتو يعني لو تري il est excellent vraiment fin، وسورتو تاني ما يعييكمش يعني كيما نقولوا ياخذ الراي. فوالا هذا بالنسبه للايلاينر. كاين تاني اون سورت دو ايلاينر مي كو جو نو ما باليش انا ان توكا جو نيم با فريمون هاد لو جور دو ايلاينر. هذا يلي يجي سو فورم دو بات وتستعملوه دونك بفرشات هكذا، و جو تروف با كو سا سوا تري براتيك. كل يوم نفتح لا بواط وناخذ لو بانسو جابليك ومن بعد نعاود نولي بور بروندر دو برودوي. جيم با ترو فرانشمون انا هاد لو جور دو بات ما نستعملهمش بزاف، هادوما اللي جايين شغل السيراج جيم با ترو. سي بور سا كو نفضل انه انا هايليك هادي تاني تاع ايفر بيوتي يا البنات. هايليك elle est bien, elle est très bien, c'est-à-dire le produit il est bien. للي ما عندوش مشكل مع هاد تاع ناخذ البرودوي ونولي انا جيم با كونت سي كيك شوز دو با تري براتيك، على بها نفضل انه يكون عباره عن ان فوتر هكذا ديريكتومون نرسم بلا ما نتقلق. اون باس دركا الماسكارا. دونك الماسكارا واش نقدر ننصحكم يا البنات، نقدر ننصحكم انكم تاخذوا دو ماسكارا واتر بروف باسكو يعني فريمون جو تروف كو سي بلو براتيك، يشد بلاصتو بلوس ما يتحرحرش. وتاني ميم الا كان يا سيدي ما خديتوش دو واتر بروف مي اسيي دو بروندر دي ماسكارا اللي تكون يعني لا تيكستور تاعهم شويه كريموز يعني اونكتوز، ما يكونوش سائلين داكور، باسكو هادوك اللي تلقاو لو برودوي لداخل سائل هذاك غير ديروه راح يتحرحر
وراح يطيح لكم وفريمون ça va être une catastrophe. donc toujours ننصحكم انكم تاخذوا غسيل يكون شويه يعني البرودوي تاعو يكون شويه شايد روحو. كاين هدايا، انا عندي هدايا تاع هدى بيوتي اللي بيان سان واتر بروف. راني تاني نستعمل فيه هدايا تاع كيكو، il est vraiment bien تاني، y a rien à dire. هدايا واسمو alors actif effet volume من عند كيكو. كاين هدايا تاع ماكس اند مور. هذا جام ان بو موان، حقيقه جام ان بو موان باسكو كيما قلت لكم لو برودوي تاعو جاي شويه مايح، دونك جام با فريمون. فوالا هذا مي بون يلي بيان يعني سا كومباري بالاخرين اللي ما يعجبنيش. دونك كاين تاني هذايا راني نستعمل فيه تاني، هذا من عند فوليوم غلامور. Voilà, bon, en tout cas, هذا هو les 4 mascaras اللي عندي. Sinon pour les sourcils يعني الحواجب يا البنات، انا حقيقه الحمد لله ما لقيتش حواجبي وما نصح حتى وحده انها تلقط حواجبها يا البنات. مي باغ كونطخ عندي ان بوتي بروبليم تاع انه حواجبي شويه فارغين، دونك جو مي روتروف تري سوفون اوبليجي اني نعمرهم يا اما بان كريون، فوالا، يا اما دونك نمشطهم وغير بان كريون هكذايا لا كولور تاعو سي ان مارون فونسي، voilà un marron nègre. donc نعمرهم يا اما بان كريون يا اما بهاد لو جونغ دو برودوي سبيسيال تاع لي سورسيل. فوالا دونك هدايا جاي عباره عن فورشيت كيما ابوبري كيما لو ماسكارا ان بو لا ميم شوز، مي هدايا راهو سبيسيال باش pour brosser donc les sourcils en même temps تعمريهم بهاد لو برودوي. هاليك لا كولور تاعو فوالا. Voilà. Bon, il faut pas en mettre des tonnes non plus. انا هدايا ما نستعملوش حقيقه، ما نستعملوش بزاف يعني فريمون ميم كي نستعملو ما نستعملش الفرشات ديالو باسكو كيما راكم تشوفوا سي اون كاتاستروف. دونك توجور ناخذ ان بو دو برودوي ونستعمل هاد الفرشات تاع القلم pour appliquer le produit ديالو باش ما نعمرش بزاف الحواجب. سي با تري تري بو تاني كيكونوا دي سورسيل فونسي، ça donne l'impression تاع وحده شريره. فوالا هذا بالنسبه للعينين. عندي ان اوتر برودوي البنات مي هذا كو جوتيليز جامي جامي جامي، هما لي فوسيل يا البنات. فرانشمون وريته لكم جوست باش نوريه لكم، مي انا جي جامي اوتيليزي دو فوسيل. نهار عرسي درتهم للحفافه قلعتهم، ما قدرتش، سي امبوسيبل بور موا دو ميت دي سورسيل، مي بون جو لي زي كوميم اون سي جامي. الله اعلم كاش نهار تتبدل عقليتي ولا تجيني نفحه نديرهم، دونك شي هاد لو باكي، مي بون الله اعلم جو سي با، بالك كاش نهار راح نستعملهم. يلا دركا اون باس لا تروازيام ايتاب تاع لو ماكياج. ودرك ان شاء الله راح ندوزو لي فاراجو. انا بور سكي دي فاراجو جو بريفيليجي توجور هادوما لي كولور ان بو اورانج ابريكو بيش بيج. هادوما لي كولور لي فريمون اي دون ان افي بون مين بلا ما تباني بلي فريمون ماكيي، اي سي سا لو برانسيپ تاع لو ماكياج. الوغ انا عندي هاد لا بروميير باليت يا البنات كيما راكم تشوفوا فيها فريمون لي كولور كو جام انورميمون. دونك فيها دو بيج كيما راكم تشوفوا هنا، فيها دو روز، فيها هذا شويه ان بو بيش، وهادوما سي دي هايلايتر. انا بور موا هادو هما لي ميور كولور pour le blush, voilà, parce que tout simplement c'est des couleurs un peu naturelles, ما تبانيش vraiment محمرة روحك هكذاك، c'est pas très très joli, franchement c'est pas très très élégant. donc انا toujours je conseille هادوما les couleurs assez claires. هذه la palette donc c'est highlight blush فيها 5 couleurs et je l'ai payé 1200 dinars. عندي في لاغام تاع فلورمار هدايا لو بلوش، سي لو نيميرو 3 تاع فلورمار كيما راكم تشوفوا. هاي ليك لا كولور تاعو اورانج وراني قريب نكملها باسكو فريمون سي لون دو مي كولور بريفيري. دونك فوالا ها هي هذه سي نيميرو 3. Sinon, tani, mes couleurs préférées, eh ben, c'est le rose et le blanc. Et oui, oui, c'est le rose. J'aime beaucoup le rose. Ça donne vraiment un effet à petite fille. J'aime beaucoup. Ma belle, le rendu يعجبني تاعو. وأنا عندي هدايا تاع لوريال وهاي ليك la couleur ديالو. Vraiment très très joli. Sinon, parfois, نتفادى carrément اني ندير du fard à joues, ou sinon j'en mets un tout petit peu برك وشنو نركز على لو برونزر surtout en été يا البنات وين الغاشي كاع برونزي وانا نكون جوزت كاع لي فاكونس تاعي في البيرو. donc voilà pour rattraper un peu le coup je mets du bronzer pour avoir un petit style d'été. voilà donc je mets du bronzer. انايا لي برونزر اللي نستعملهم سي هدايا تاع جولدن روز. par contre واش ما يعجبنيش فيه سي سي une poudre libre et كيما قلت لكم انا سي با فريمون مون truc les poudres libres, du coup ما نستعملوش
bouche énormément. Par contre, عندي هذا الجوهرة تاع كيكو il est excellent. البنات إلا كان لقيتوه من بالغلا اشروه باسكو فريمون هايل هايل هايل. هدايا تاع كيكو يا البنات كي نديرو حقيقة ما نسحق نماكيي عينيا ما نسحق ندير غوج على ما غيان دو تو افي بون من انستانتاني تحطوه سي بون كوم سي كو درتو كاع لو ماكياج كومبلي تاعكم فريمون هذا ما ندمتش عليه سي لو نيميرو 3 تاع كيكو il est vraiment génial. Sinon, et occasionnellement, mais vraiment occasionnellement, je le mets vraiment pas غير العراس والخرجات والسهرات et tout, c'est les highlighters. أنا عندي هاد الhighlighter اللي جاي sous forme de stick ولا هدايا اللي جاي un peu liquide, donc ديروه après vous estampez. Sinon, carrément, les poudres اللي شفتوهم لهنايا في la palette ديالي, mais sinon, je suis pas vraiment amatrice de highlighter, نستعملهم occasionnellement فقط. Et pour appliquer tout ça, donc tout ce qui est fard à joues, fard à paupières, etc., eh ben, je vais vous montrer la petite sacoche, اللي هدتها لي ma sœur, اللي نشكرها au passage, نقول لها merci beaucoup parce que c'est un très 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 joli cadeau. Donc elle m'a offert la pochette من عند Makeup Studio, pardon, هاي ليك من عند Makeup Studio, فيها كامل لي بانسو ابليكاتور كيما راكم تشوفوا لهنايا هاي ليك ديجا الشكل تاعها هايل فريمون تري تري جولي وهام ليك كامل واش فيها دونك هدايا تاع الحواجب فيها لابليكاتور تاع لو فون دو تان تاع الكونتورينغ مي بون جو با تري كونتورينغ تاع الروج ا ليفر تاع الايلاينر المهم يا توت لا غام لهنايا بون جو لي با انكور تيستي ان شاء الله نهار نجربهم راح نعطي لكم رايي فيهم اكيد مي ان توكا ديجا هكذا دو بريم ابور راهم يبانوا فريمون هايلين هايلين اي بي لي برودوي ميك اب ستوديو غنيين عن التعريف واش يكون لو ماكياج sans la touche finale تاع le rouge à lèvres. انا pour moi le rouge à lèvres c'est assez important en tout cas pour finaliser le maquillage تاعنا en tout cas. Voilà, donc انا عندي هنا une petite gamme de rouge à lèvres ولا هنايا de gloss de crayon à lèvres المهم شاكون على كل حال تختار على حساب اللون تاع البشره تاعها على حساب ليفينمون اللي راهي رايحت له. المهم انا en tout cas pour ce qui est des rouges à lèvres j'ose me permettre يعني اني ندير des couleurs assez foncées même pour aller au travail. C'est-à-dire je peux me permettre un joli grenat qui نكون رايحه لو travail. Par contre le maquillage تاع العينين هو اللي راح يخلق التوازن. C'est-à-dire الا كان راني معوله ندير un rouge à lèvres foncé je fais attention à ne pas me maquiller les yeux ou la me maquiller légèrement les yeux يعني juste un petit trait de liner avec un peu de mascara ونحبس يعني ما نروحش ندير فاغا جو فاغا بوبير والدنيا وما نعرفوا شنو ونزيد نكمل عليهم بان rouge à lèvres foncé. Non, donc on essaye toujours d'équilibrer. Il faut pas oublier بليك هذه يعني c'est le maquillage de tous les jours. وباش نتخلص من هاد الشيء كامل en fin de journée et pour bien me démaquiller نجبد le petit plateau تاعي اللي فيه كامل لي برودوي تاعي اللي نستعملهم pour me démaquiller. اول حاجه نستعملها هما دي زو ديماكيانت. اول وحده فيهم هي هاديه تاع ايف روشي اللي كنت وريتها لكم دايوغ في فيديو سابق تاع منتوجات ايف روشي وراح نخلي لكم ان شاء الله الرابط تاع الفيديو باش تروحوا تشوفوه. دونك هذه تاني الي اكسلنت هايله. ودوكا ريسامون راني نستعمل في اونو ديماكيانت هايله. هذه سي اونو نيتوايونت من عند كلارنس الي فريمون جينيال يا البنات فريمون نستعملها جوست افيك دي ديسك ديماكيون هادوما عادي وفريمون ال نيتوا لا بو اون بروفوندور يعني فريمون الي توب. هاديه من عند كلارنس. والبنات ننصحكم توجور مور ما فوز يوتيليزي لي برودوي تاعكم ديماكيون توجور تغسلوا وجهكم ما تتكلوش جوست على لو برودوي ديماكيون انه خلاص راهو نقالكم لابو تاعكم نو يفو توجور تغسلوا بالماء والصابون ولا اي منتوج تستعملوه. وانا حاليا راني مستعمله هدايا لو جيل نيتوايون تاع فيشي اللي فريمون دراهمو ماشي خساره اللي فريمون جينيال تحسوا بواحد الانتعاش واحد النظافه واحد لا دوسور على لابو جامي حسيت بها بمنتوج واحد اخر. فريمون هدايا نورماديرم جيل نيتوايون بوريفيون بروفون اللي فريمون مانيفيك. بعد ما نكون كملت لو نيتواياج تاعي تاع دونك لا بو تاعي نقيتها غسلتها بلو جيل ديالي اي بان تو سامبلومون جو ريفيان ليدراتي باسكو ليدراتاسيون اي تري تري امبورطونت. وانا مازال نستعمل دونك هاديه تاع لا غام كلارنس توجور سي اون كريم كي فا فينير تو سامبلومون اي بان hydrater ma peau. هادي سي اون كريم دو nuit que j'utilise. Ou bien sûr je n'oublie pas de m'hydrater les lèvres parce que quand je les hydrate pas يفكروني يبداو يتقشروا يبداو
المهم يديروا فيا حالة. دونك جوبلي جامي دو لي زيدغاتي مور ما نغسل وجهي، وبيان سور نستعمل هادوما لي بوم على ليفغ تاوعي، هدايا تاع ايف روشي اللي كنتو شفتوه تاني معايا، ولا هدايا تاع بيوديرما، ولا تو سامبلومون دو لا فازلين. مي اون توكا ما ننساش ليدغاتاسيون تاع لا بو ديالي وتاع لي ليفغ دياولي. فوالا يا عزيزاتي، بهذا نكون ان شاء الله لحقنا لنهايه لا فيديو تاعنا اليوم، اللي نتمنى انها تكون عجبتكم واستفدتوا منها. سي سي لو كا ما عليكم غير ديروا لي جيم، تشتركوا في القناه وتفعلوا جرس التنبيه باش يلحقكم ان شاء الله كل جديد. اذا كان حبيتوا ان شاء الله ندير لكم فيديو خاص بتنظيم الميك اب، ما عليكم غير تقولوا لي في لي كومونتير، وانا كله على عيني وراسي. انا نقول لكم ان شاء الله الى يوم مقبل في فيديو مقبل ان شاء الله. ديسي لا تهلاو لي بزاف في رواحتكم، تبقاو على خير، وباي باي يا أهل الخير.